اسامة العزوزي لاعب المنتخب الاولمبي. في هذا الفيديو غنعرفوا قصة ديالو، وقبل ما نبداو خلي معاك ديك الاشتراك. اسامة العزوزي المركز ديالو خط الوسط او بالضبط في الارتكاز. والديه مغاربة امازيغ من جوية مدينة الحسيمه، يعني عنده اسره متشبته بتمغربيت. وكمعلومه عنده اخ توأم الاسم ديالو انوار العزوزي، وكيلعب كره القدم وانتقل مؤخرا لزفون الهولندي. حتى ولد عمو اسميتو زكريا العزوزي وحتى هو كيلعب المستديرة. بدا المسيرة ديالو اسامة العزوزي فاش دخلوا الاب ديالو لكرة القدم في نادي فيرس في 2011. غينضم لتدريب فيتريس وبقى مع هذا النادي حتى ولا كيلعب الفئات اقل من 15 سنة، ومع هذا الفريق سجل 19 هدف. من بعد غينتقل لفريق دوفو ومده العقد عامين، ومن بعد غيمشي لفريق اف سي كرونيكن ومده العقد 3 سنوات من 2018 الى 2021. في هذا النادي تكون اسامة واحد التكوين عالي الجودة وخلاه يكون لاعب وسط دفاعي زوين. من بعد غيمشي لاف سي مين نادي درجه الثانية في الدوري الهولندي، والصفقه كانت مجانا واختار رقم 34 تكريما للاعب عبد الحق النوري. بقى كيتقاتل باش ينقض على الرسمية وقدر ياخذ الدوري الدرجة الثانية الهولندي مع هذا الفريق، وغينتقل للدوري الدرجة الاولى من بوابه يونيون سينخيل البلجيكي بعقد لمدة 4 سنوات. اخيرا الحلم وصل ليه هو انه يلعب في شي نادي مسلط عليه الاضواء بحال هذا النادي. المنتخب الاولمبي فاش شاف هذه الموهبة وفاش شاف الصحافة كدوي عليه استدعوه، وشفتوا اشنو دار في هذا المنتخب الاولمبي، يعني ارتكاز عصري قوي تعاون الدفاع وباقي عنده مستقبل زايد، وغيكون بديل سفيان امرابط الى استدعاه الناخب الوطني وليد الركراكي للمنتخب الاول.